يعد الشخير بصوت عال ليلا أثناء النوم من الآفات التي تسبب حرجا شديدا جدا للعديد من الأشخاص المصابين بهذه الآفة، ما يمتنعون من النوم في أي مكان بجانب الأصدقاء أو شريك حياتهم لتفادي الحرج دائما. كما أن الشخير لا يقتصر في كونه يسبب حرجا للأشخاص المصابين به فحسب، بل يؤدي إلى افتقاد النوم المتواصل، مما يؤثر على الاستمتاع بفترات النوم بالنسبة للإنسان. وهناك أكثر من طريقة للقضاء على هذه العادة السيئة أقدمها لحضراتكم من كل جديد حول العالم، ولكن في البداية فضلا وليس أمرا تفضلوا بالاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد من قناتي، كل جديد حول العالم إن شاء الله. شكرا جزيلا لحضراتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعد الشخير بصوت عالي ليلا من الآفات التي تسبب حرجا شديدا للأشخاص الذين يعانون من مثل هذه الحالة. فالشخير وقت النوم يؤدي إلى فقدان النوم المتواصل وإلى صعوبة التنفس أثناء النوم أيضا، فضلا عن الشعور بالقلق والتوتر اللذين يفسدان الحالة المزاجية للفرد. وفي هذا الفيديو أقدم لحضراتكم طرقا وحلولا بسيطة للحد من هذه الحالة الصعبة. إلى حضراتكم 10 طرق للقضاء على الشخير أثناء النوم. 1. النوم على أحد الجانبين. فالنوم على الظهر يتسبب في ارتداد الأنف إلى الوراء، مما يضيق مجرى الهواء، لأن اللسان أثناء النوم ينزلق إلى الخلف ويمنع مرور الهواء، وهو السبب الرئيسي لحدوث الشخير. فيمكنك تغيير وضعية نومك بالنوم على أحد الجانبين الأيمن أو الأيسر للتخلص من الشخير ليلا. 2. تجنب الإجهاد. قد يحدث الشخير نتيجة الإجهاد أو عدم أخذ قسط وافر من النوم على مدى فترات طويلة من الزمن، مما يرهق الجسم، ويخرج هذا الإجهاد والإرهاق على هيئة الشخير ليلا. لذلك عليك تجنب الإجهاد الزائد، وأيضا التخلص من القلق والأرق للحصول على نوم هادئ. 3. الاستعانة بوسائد النوم. يمكنك رفع رأسك قليلا باستخدام وسادة من القطن الطبيعي ووضعها تحت الرأس، فهذا يعمل على تقليل الشخير ليلا وضبط عملية التنفس أثناء النوم. 4. تجديد الهواء في الغرفة. عليك أن تجدد هواء الغرفة للتخلص من الغبار والأتربة الموجودة بالغرفة، فيمكن أن يحدث الشخير لدى الأشخاص الذين يعانون من حساسية الغبار، الذي يؤدي إلى تهيج وتورم في أغشية الحلق، وبالتالي يؤدي إلى تضييق مجرى الهواء، وهو العامل الرئيسي لحدوث الشخير ليلا. 5. أخذ حمام دافئ قبل النوم. عليك بأخذ حمام دافئ قبل الذهاب إلى الفراش، وذلك للتخلص من الإجهاد والشعور بالاسترخاء للحصول على نوم هادئ خال من القلق والأرق، الذي يعد من أهم الأسباب الرئيسية للشخير ليلا. 6. التخلص من الوزن الزائد. أشارت دراسة أن الأشخاص المصابين بالسمنة المفرطة أو الذين يمتلكون وزنا زائدا أكثر عرضة للشخير من غيرهم، نظرا لأن الدهون المتكدسة بالجسم تعمل على تضييق مجرى الهواء بالنسبة للشخص المصاب بالسمنة، فيعرقل عملية النوم ويصاب بالشخير. 7. اللجوء إلى الطبيب. الشخير هو أمر مزعج للعديد من الأشخاص، لكنه يمثل خطورة على صحة الإنسان. لكن إذا صاحب الشخير انقطاع في التنفس أثناء النوم، عليك اللجوء إلى الطبيب فورا، لأن توقف التنفس يعزز من خطر الإصابة بالسكتات الدماغية والنوبات القلبية. وإذا ظهرت عليك الأعراض الآتية، عليك استشارة الطبيب المختص، وهذه الأعراض هي: الشخير بصوت عال جدا أثناء النوم، أو الاستيقاظ من النوم مع الإحساس بالاختناق، أو التعب الشديد حتى بعد راحة ليلة كاملة، أو الشعور بالأرق، أو الصداع في الصباح، أو انخفاض الرغبة الجنسية. رقم 8. المواظبة على الرياضة.
ممارسة التمارين الرياضية يمكن أن تقلل من الشخير ليلا، فضلا على أنها تساعد على التخلص من الوزن الزائد بالجسم وحرق الدهون التي تسبب الشخير، كما أن الرياضة تساعد على التنفس بشكل سليم أثناء النوم. 9. تناول كميات وافرة من الماء. إن تناول كميات كافية من الماء يجعل الجلد رطبا دائما، وذلك يقلل من الشخير ليلا. 10. تجنب التدخين. ثبت علميا أن التدخين يعزز من حدوث الشخير، وذلك لأن التدخين بخلاف سلبياته الأخرى على جسم الإنسان يؤدي إلى تهيج الحلق، وبالتالي يحدث تورم أو إصابات والتهابات طفيفة، مما يتسبب في ضيق مجرى الهواء لدى الشخص المدخن أثناء النوم فيحدث الشخير. كل هذه المعلومات كانت عبارة عن بعض الطرق للقضاء على هذه الآفة والعادة الغير صحيحة والغير صحية أثناء النوم. أرجو أن تكون المعلومات أفادت حضراتكم، وإن شاء الله نلتقي في فيديوهات قادمة بإذن الله. أترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا على المشاهدة، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.